إخوتي سادتي الأفاضل، الإسلام هذا الدين الذي ننتمي إليه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يقبلنا في هذا الدين المبارك. من ركائزه الأساسية الذي يعتمد عليه العقيدة، وعندنا أركان الإيمان الستة، ومن أساسياته والركائز الإسلام، أركان الإسلام الخمس: شهادة لا إله إلا الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن الأساسيات أيضا الأخلاق. لا فائدة من عقيدة لا يشجعك على الأخلاق الحسنة، لا جدوى من عبادة لا يحث صاحبه على خلق حسن بين الناس. من هذه الأخلاق المباركة الذي يحثنا الإسلام عليه هي خلق الستر، أن يتعلم الإنسان الستر. ما معنى الستر؟ كيف يستر الإنسان نفسه؟ كيف يستر أحدنا الآخر؟ إخوتي سادتي، قبل الدخول إلى هذا الموضوع المبارك أود أن أرفع صف الضراعة إلى الله سبحانه وتعالى بأن يجعل هذا المطر النازل علينا وابلا صيبا غيثا مغيثا، اللهم حوالينا لا علينا يا رب العالمين، اللهم على الجبال والآكام يا رب العالمين، اللهم في بطون الأودية يا رب العالمين، اللهم اجعلها رحمة علينا، اللهم اجعلها رحمة لنا، اللهم اخرج لنا بها بركاتك من الأرض يا رب العالمين. اللهم إن هناك عوائل ربما تأذوا من هذا المطر، اللهم اجعلها رحمة لهم واجعلها مغفرة لجميع ذنوبهم يا رب العالمين. اللهم الإخوة الذين عانوا من المجيء إلى المسجد من البرد من المطر من الطين، اللهم اجعلها كفارة لذنوبهم يا رب العالمين. إخوتي سادتي، ما معنى الستر؟ الستر هو أن لا تظهر القبيح من نفسك أو من غيرك. شيء قبيح لا تظهره أمام الناس، لا من نفسك ولا من غيرك. الله سبحانه وتعالى أمرنا بالستر، وقبل أن يأمرنا بالستر هو التستير، هو يعلمنا الستر. قبل أن يعلمنا الستر هو من صفاته التستير، صفة مبالغة من الستر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن الله سبحانه وتعالى: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يبدأ الله سبحانه وتعالى بنفسه ثم بعد ذلك يكلف بها عباده. انظر إلى ستر الله سبحانه وتعالى. يقول النبي عليه الصلاة والسلام فيما يرويه الإمام البخاري في صحيحه: يدنو أحدكم من ربه يوم القيامة فيقول الله له: عبدي أعملت كذا وكذا، أعملت كذا وكذا، يعني بين الخلائق جميعا. حتى الآن تقول: يا فلان لماذا عملت كذا وكذا؟ يشعر بأنه قد فضح بين الناس. يا فلان لماذا تفعل كذا؟ يشعر بالفضيحة. فنعلم أن العدد معجوز. تصور أن بين الخلائق جميعا يوم القيامة منذ سيدنا آدم إلى سيدنا خاتم إلى آخر نفس بشرية على الأرض، كل هذا لا يفضح الله سبحانه وتعالى أيا من عباده، يدنيه بمعنى يقربه منه ثم يقرره بذنوبه ذنبا ذنبا. يقول: عبدي أعملت كذا وكذا في يوم كذا وكذا، أعملت كذا وكذا في يوم كذا وكذا، فيقول العبد: نعم يا رب، حتى يوقن بالهلاك. يقول: خلاص. فيقول الله سبحانه وتعالى: عبدي إني سترت عليك في الدنيا وإني أغفرها لك اليوم وإني الغفار، اشهدوا يا ملائكتي أني قد غفرت لها. هذا ستر الله سبحانه وتعالى، يعني ما يفضح بين الناس: فلان أنت سويت كذا، لا، يدنيه ويحاسبه. مع العلم هو الله سبحانه وتعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. الستر صفة من صفات العظمى للأنبياء،
لم يبعث الله نبيا إلا وكان ستيرا يحب الستر كما هي من صفات الله سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن موسى عليه السلام كان رجلا حييا ستيرا لا يرى من جلده شيء استحياء منه. حييا أي يحب الحياء، ستيرا يحب الستر، لا يرى شيء من جلده حياء منه. يعني من صلح فرصة يقول والله أنا بالمسبح، لا، ما دام مع الناس كان يستر نفسه، مو يروح للمسبح ومع ذلك بين الناس ينتقد صور ثم بعد ذلك ينشره على صفحات الانترنت حتى تعطيه الاعجاب على هذه الصورة. على ماذا؟ على شيء يحرمه الله سبحانه وتعالى بأن تخرج عورتك للناس. شخص يذهب إلى تركيا على البحر يأخذ ويلتقط الصور مع البنات بالملابس الداخلية ثم بعد ذلك ينشرها على الانترنت. هذا الصدق. إن موسى كان رجلا حييا ستيرا لا يرى من جلده شيء استحياء منه، فآذاه من آذاه من بني إسرائيل، قالوا ما يستتر هذا التستر إلا من عيب في جلده. كانوا يقولون موسى لا يستتر حياء وإنما عنده عيب في جلده، عنده برص أو آفة، وإن الله عز وجل أراد أن يبرئه مما قالوا فخلى يوما وحده فخلع ثيابه على حجر. خلع لوحده يوما، كان عنده بركة ماء أراد أن يغتسل فوضع ثيابه على حجر ثم اغتسل، فلما فرغ وأقبل إلى ثيابه ليأخذها أراد أن يلبس ثيابه وإن الحجر عدا بثوبه. الحجر أصبح يركض وركب سيدنا موسى خلفه، فأخذ موسى عصاه وطلب الحجر وجعل يقول يا حجر ثوبي ثوبي يا حجر ثوبي ثوبي، حتى انتهى الحجر إلى ملأ من بني إسرائيل ورأوا سيدنا موسى بجميع جلده إلا عورته المغلظة، كان يرتدي اللباس إلا عورته المغلظة، فرآه بنو إسرائيل هكذا، فرأوا جلده أحسن ما خلق الله عز وجل وأبرأه مما يقولون، وقام الحجر، وقف الحجر عند ذلك، فأخذ سيدنا موسى ثوبه فلبسه، وطفق سيدنا موسى بالحجر ضربا بعصاه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فوالله إن بالحجر لندبا من أثر الضرب، يعني فيه علامات كسر من كثرة ما ضربه سيدنا موسى. يا موسى تضرب من؟ يضرب الحجر. لماذا؟ لأنه أخذ ثوبه. وما في ذلك يا موسى؟ لا، إن موسى كان حييا ستيرا يحب الستر، وهذا الحجر وإن كان ليست له إرادة يعاقبه موسى عليه السلام. هذا الستر صفة الأنبياء علينا أن ندخل. يعني في أيام الصيف تستغرب شخص يخرج إلى الباب ويغسل أمام الباب بالملابس الداخلية. ما أي إسلام هذا؟ أي دين هذا؟ أي أخلاق هذا؟ إلى من ينتمي هذا؟ يعني هل تعلم هذا من دينه أم تعلم من عشيرته أم تعلم من أبويه؟ والله كانوا أكثر ما يقولون يحبون الستر. الستر يا إخوة من أسماء الله سبحانه وتعالى، من أسمائه عز وجل التستير. فلا تقل يا ساتر، يعني بعض الناس يقول يا ساتر، لا، الساتر بمعنى الحاجب، والله سبحانه وتعالى ليس حاجبا بل ستير أو يا ستار. في هذه اللفظين ورد من أسماء وصفات الله سبحانه وتعالى على النبي صلى الله عليه وسلم. أنواع الستر، هذه الستر من صفات الله والستر من صفة الأنبياء. أنواع الستر بيننا يا إخوة، أولا يجب على المؤمن أن يستر نفسه وأن لا يكشف عورته. يقول الله سبحانه وتعالى قد أفلح المؤمنون. الفلاح بمعنى الفوز. ذكر من صفاتهم والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فقط للزوجة يظهر الإنسان عورته، إن الله لا يستحي من الحق. أو إذا كانت لعلاج عند الطبيب ولم يكن هناك
بد إلا من إظهار العورة للطبيب. أما من غير هذا أن يظهر الإنسان عورته للناس ينظرون إليها فهذه من المحرمات. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله عوراتنا ما نأتي منها وما نذر، يعني يوجد حلال يوجد حرام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم احفظ عورتك إلا من زوجتك. فقال الرجل إذا كان القوم بعضهم في بعض، يعني مجموعة رجال فقط ليس بينهم نساء وهم أصحاب أصدقاء، أي يجوز أن يظهر أحدهم عورته للآخر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن استطعت أن لا يراها أحد فلا يرينها أبدا. يعني حمام في الخارج الناس يذهبون إليه تظهر عورتك ليس جائز، وإن كانت بعذر والله هذا حمام آلي أختص، لا، إن كانت هناك ملابس تلبسها كي لا تظهر وعورة الرجل خاصة في الحمام ما بين سرته وركبته أمام الناس أن يسترها. فقال السائل يا رسول الله أرأيت إن كان أحدنا خاليا، يعني الوحدة بالبيت ما هو أحد إياه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فالله أحق أن يستحى منه من الناس. استحي من الله سبحانه وتعالى حتى وإن كنت لوحدك لا تظهر عورتك. انظر هذا دين الإسلام، هذا الأخلاق الذي تربينا عليه. ما عدا هذا والله شيء مستورد إلينا. بعض الناس يلبس قميص فاتح تلبس القميص حتى أن سرته قد بادية يظهر منه، أو يلبس ثياب شفافة ترى جميع جسده من خلال الثوب. أين الستر في هذا؟ من أنواع الستر يا إخوة ستر الناس. الناس مع الستر نوعان. هناك ذوي الهيئات سماهم النبي صلى الله عليه وسلم، يقول أقيموا ذوي الهيئات أثراتهم. ذوي الهيئات أي الناس المحترمين، إنسان محترم، إنسان صاحب دين وخلق، ولكن حدثت له زلة، أخطأ خطأ ما في مسألة الستر، في مسألة خدش الحياة، هذا كيف تتعامل معه؟ والصنف الثاني من الناس إنسان حاشاكم فاسق ليس محترما، إنسان حاشاكم حاشا هذا المجلس المبارك إنسان ساقط. كيف تتعامل معه؟ النوع الأول إنسان المحترم ذوي الهيئات كما سماهم النبي صلى الله عليه وسلم، يجب علينا أن نسترهم إذا وجدناهم على خطأ، إذا رأيناهم يرتكبون خطأ ما، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تكن عونا للشيطان على أخيه. قال عليه الصلاة والسلام من كشف عورة أخيه كشف الله عورته حتى يفضحه ولو في وسط داره. علينا أن نسترهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة، يوم الفضيحة الكبرى. انظر من أمثال الستر. جاء رجل اسمه هلال بن ماعز الأسلمي، جيء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد زنى، كان شخص ما عنده عليه الفسق والفجور، سبحان الله، غره امرأة وحدثت له أمر ما فوقع في الزنا. هذا الشخص الذي رآه فضحه وأتى به إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليقام عليه الحد. فقال النبي عليه الصلاة والسلام لو سترته بثوبك لكان خيرا لك، كان أجرك أكثر من أنك فضحته، لأن هذا الشخص كان ذو هيئة، إنسان محترم، ولكن حدثت منه هذه الزلة، هذه السحرة. لو سترته بثوبك لكان خيرا لك. الحديث رواه الإمام المنذري في الترغيب والترهيب والصحاحة والشيخ الألباني. هذا مع التعامل مع ذوي الهيئات. انظر إلى سيدنا عمر، كان ذلك بين مجموعة من الناس ومعه سيدنا جلير بن عبد الله، كان سيدا في الجاهلية وسيدا في الإسلام. خرج من أحد الجالسين حاشاكم صوت غازات خرجت منه بغاضة، لم ينتبه هذا الرجل. بعد مدة أرادوا أن يقوموا للصلاة، فأراد أن يقوم هذا الرجل للصلاة أيضا، قد لم يرد أن يتوضأ من هذا الغازات الذي خرج منه. أراد سيدنا عمر أن يقول له قم توضأ، ولكن بين الناس كيف يقول له خشية أن يكون قد فضحه، ولكن كيف يترك هذا وهو يريد أن يقوم للصلاة فيصلي هذا الشخص بدون وضوء معهم، والطهور مفتاح الصلاة.
كان سيدنا جرير بن عبد الله جالسا فنظر إلى سيدنا عمر، علم أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه منحرج من هذا الموقف، يريد يقول ولكن يخشى الفضيحة، وإذا سكت قام هذا الشخص ليصلي بدون وضوء، قال يا أمير المؤمنين ما رأيك أن نقوم جميعا فنجدد الوضوء لله تبارك وتعالى من غير أن يفضحوا هذا الشخص؟ فقال سيدنا عمر والله يا جرير نعم السيد كنت في الجاهلية ونعم السيد أنت في الإسلام. انظر إلى الستر وإلى قول الحق وعدم السكوت عنه في هذه الصفة. والمؤمن كيس فطن كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه من خلال ولا تجسس، لا أن تتجسس على الناس على موبايلاتهم، شو هذا الشاطر المنداز الرسالة وين يريد يروح وين جاي شو يسوي بالبيت، لا تتدخل في هذه الأمور، لا تتبع عورات الناس فإنك إن تتبعت عوراتهم أهلكتهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. هذا مع النوع الأول ذوي الهيئات الناس المحترمين أن تغفرهم إذا بدر منهم وظهر منهم شيء مخل بالأدب أو حرام في الإسلام. أما النوع الثاني من الناس حاشاكم الإنسان الفاسق الساقط الذي لا يستحي من الناس يجهر بمعصيته، هذا يجب على المسلم أن يفضحه بين الناس كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا غيبة للفاسق، يعني الإنسان المسلم لا يجوز لك أن تغتابه. أما الفاسق الذي يظهر معصيته يؤذي الناس فهذا لا غيبة له، لا غيبة لفاسق، لأنك إن سترته يتمادى في فجوره في عصيانه. لو تركت هذا الشخص من الفجور يعني يأكل حرام يأخذ رشوة علنا بين الناس، تظهر هذا للناس تقول هذا مرتش هذا يأكل حرام أن تبينه للناس. كما قلنا هذا الذي يذهب إلى تركيا ينشر الصور، ما هذه الصور؟ لماذا تنشره؟ هذا إنسان يعني وصل الأمر به إلى مرحلة الفجور لا يستحي أن يرى على هذا الوضع. أو حشاكم بعض الناس يعني كان صادقا والله تغير الناس كثيرا، بعض الناس كان يستحي أن يقولون هذا يروح للشايخانة أو قاعدين الآن يذهب وبيد النرجيلة ويشرب وينزل الصور. والله يا أخي هذا النرجيلة حرمها جميع العلماء. أو المدير الجديد كل من يذهب 4-5 إلى سفرة يأخذون معه النرجيلة، أو أمام الباب في الأفرع عندك بيت ادخل في الداخل وقت الله سبحانه وتعالى بينك وبين الله سبحانه وتعالى، ونسأل الله لك الهداية سترك الله. لماذا تفضح نفسك أمام المحل أمام الدكان أمام البيت؟ هذه أشياء يؤدي إلى الفجور. شخص يسمع الأغاني في سيارته، لماذا ترفع صوته كي يسمع الناس جميعا لمنكرك هذا؟ أنت لا تسمع قرآن تسمع أغاني لا ترفع صوتك، ارفعه على قدرك. أو شخص عنده محل واقف. من هذه الأمور المخلة بالستر فيما بيننا نراه في مجتمعاتنا. شخص يخش في المدرسة يريد أن يعلم الناس جميع الطلبة الغش. لماذا تفضح نفسك؟ لا تفضح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي معافى، كل الناس يعافيهم الله سبحانه وتعالى إلا المجاهرون. ما المجاهرة؟ أن يبيت الإنسان وقد ستره الله سبحانه وتعالى فيصبح ويكشف ستر الله عنه. قد علم غشا، لماذا تعلم غيره؟ يشاهد والعياذ بالله موقع إباحي، لماذا تعلم غيره؟ تستمع لأغنية، لماذا تنشره على صفحتك في الانترنت؟ تشاهد فيلما قناة فضائيا مخلا بالأدب، لماذا تدعو غيرك لمشاهدته؟ هذه الأمور يدعو إلى الفجور. كل أمة معافى إلا المجاهرون الذي يجهر بهذه المعصية. فهذا النوع الثاني يا إخوة يجب على الإنسان أن يفضحه ويحذر الناس من هذه الأعمال. من غلبه ذنب ماذا يفعل؟ جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني شخص ارتكب ذنبا ثم يريد أن يتوب. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم والحديث في الصحيحين قال يا رسول الله إني أصبت من امرأة حملة. يا رسول الله قبلت امرأة وقعت في هذه الخطيئة،
فلم يجيبه النبي صلى الله عليه وسلم. سأل النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى فسكت عنه النبي عليه الصلاة والسلام 4 مرات سكت عنه. ثم أقاموا للصلاة، قام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وصلى هذا الرجل معه. فلما أتموا الصلاة سأل النبي عليه الصلاة والسلام أين السائل؟ وين هذا اللي سأل؟ قال ها أنا ذا يا رسول الله. قال أصليت معنا الآن؟ أنت صليت يا أنا؟ قال نعم يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام إن الله أنزل علي أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات الصلاة يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين قد غفر الله ذنبك. احرص على صلاتك، لا تفضح نفسك، احرص على صلاتك، أكم صلاتك يغفر الله سبحانه وتعالى ذنبك ويغفرها لك. هذا من أنواع الستر مع الناس يا إخوان. الستر في الصدقات نحن مأمورون بذلك. صدقة السر تطفئ غضب الله. 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها لدرجة حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. مو أعلم بين الناس يا جماعة ترى أنا تصدقت لا، أن تخفيها بين الناس. الفرائض اعلنوها حينما تخرج زكاة مال اعلنها بين الناس، ولكن الصدقات المسنونة لا، اجعلها سرا بينك وبين الله سبحانه وتعالى. من أنواع الستر ستر الأسرار الزوجية. هذا شيء بعض الناس يتساهلون فيها كثيرا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن من شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم تنشر سرها بين الناس. يعني إن الله لا يستحي من الحق. رجل يقترب من زوجته في جامع زوجته، وكذلك المرأة تقترب من زوجها. حينما يصبحون يحدث الرجل لأصدقائه فعلت كذا وكذا وتفعل المرأة ذلك. قال عليه الصلاة والسلام إن مثل ذلك يعني هذا مثلهم كمثل شيطان لقي شيطانة في قارعة الطريق فأصبح الناس يرونه. لم يعد هناك أي قيمة لستر بيته لحائط بيته، لأن هذا الإنسان قد أخرج ستر بيته إلى الخارج. هذه من أنواع الستر الذي يأمرنا الإسلام بأن نحرص عليها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسترنا. اللهم استرنا بسترك يا رب العالمين. اللهم استرنا بسترك يا رب العالمين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يفوز بالمستغفرين. أستغفر الله. إخوتي الأحبة، بعض الملاحظات أود الإشارة إليها. الأولى بخصوص تكملة هذا الموضوع من شروط الستر أن أستر هذا الشخص. أولا إذا كانت المعصية لا تتعلق بأحد. أما إذا إنسان سرق مال شخص وأنا أقول أستر على هذا السارق، لا، هذا حق يتعلق بشخص آخر. فعلى هذا السارق حتى يستر أو يستره الإنسان المسلم أن يعيد الحق إلى أهله. هذا شرط ضروري. الستر يكون أثناء المعصية وبعدها، لا أن تهدده. ترى أصبح في قلب السوي الثاني، هذا ليس سترا. أن يكون الستر وسيلة لإصلاح المستور. حينما تستره يكون هذا الستر وسيلة وآلة لإصلاحه. أما أن أستره هو يتمادى في فجوره حاشاكم فهذا شيء غلط. أن يكون الستر وسيلة للإصلاح. فهذه الشروط الثلاث ضروري جدا. مثلا شخص مجرم الآن يسأل، شخص مجرم يقتل الناس يساهم في قتل، أنا أستر عليه أن أخبر عنه؟ لا، هذا يقتل الناس. الأمر لا يتعلق به هو، يتعلق بأرواح الناس، يتعلق بأموال الناس. هذا لا يستر، هذا يفضح بين الناس. أن يقال فلان كذا وكذا، خاصة للجهات الرسمية كي يحذر الناس من هذا الشخص. هذا الأمر يا إخوة 3 شروط أساسية في مسألة الستر. المسألة الثانية الضرورية أراها أن أوضحها في الخطبة الثانية. يا إخوة، نزل بنا من رحمة الله سبحانه وتعالى ما نرى من المطر. هناك إخوة قد دخل الماء إلى بيوتهم، هم كانوا ساكنون في حياتهم في بيوت ربما غير معدة للشتاء. دخل
ماء إليهم ربما قد تبلل الجميع حاجات الجسم، فليكن أحدنا عونا لأخيه، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن أمشي مع أخي في حاجته أحب إلي من أن أعتكف شهرا في مسجد هذا. الاعتكاف من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول لي أن أذهب معه أقضي له حاجته عندك محتاج شلون أساعدك، أفضل عندي وأحب إلي من أن أعتكف في المسجد لأنها سنة وذاك فرض. فوالله مو كل يوم يجي لك هكذا خيرات، هناك ناس محتاجين. يعني حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم أن من علامات الساعة فيضان المال، يفيض المال حتى لا يقبله أحد. يعني يخرج الإنسان صدقته وزكاته، يريد فقير يا تعالى تقول والله أنا فقير مالي، يبحث عن فقير فلا يجده. الآن تجد الفقراء، فهذا باب عظيم لك في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والمسلم في ظل صدقته يوم القيامة. يعني الآن نجلس في ظل الحارس أو في ظل السقف الذي أنت فيه، يوم القيامة ليس هناك حائط ولا هناك سقف، الإنسان في ظل صدقته، تعمل صدقات واعمل لنفسك ظلا. هذا الأمر الثاني. الأمر الثالث والأخير، بعض الإخوان بارك الله فيهم نبهوني وقالوا لي: من الناس يعني المرض اللي يشرب المواعين وتعمل كذا، هذا الرز الزائد، بعض الأطعمة، الخبز يرمونها في المجال، وبعض الناس يعني لا أدري ماذا أقول، قالوا: لا تجعل ماء المجال أجلكم الله الصحية المرافق، لا تجعلها في المجال، لأن هذا الماء ماء المجال قالوا مخصص فقط بغير مياه المرافق، لأنه سيعاد تركيبها وتركيبها ثم يعد ماء الشرب، فلا تجعلوا هذا الماء النجس فيه. بعض الناس وضعوا ماء المرافق في المجال وأنت تأتي بالطعام وترميها فيها، كيف يكون هذا شكرا لنعمة الله سبحانه وتعالى؟ والله عز وجل يقول: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم بعدم شكر النعمة إن عذابي لشديد. فنسأل الله سبحانه وتعالى الموفقية للجميع. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا أسيرا إلا رددته، ولا مفقودا إلا أرجعته، ولا حادثا من حوائج الدنيا أو الآخرة هي لك فيها رضا ولا فيها صلاح إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا، وإلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكاملين جمعا توفنا وأنت راض عنا غير غضبان يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا المطر وابلا طيبا علينا يا رب العالمين. اللهم حوالينا لا علينا يا رب العالمين. اللهم على الجبال والآثام وبطون الأودية يا رب العالمين. اللهم اجعلها لنا رحمة يا رب العالمين. اللهم وإنا نسألك سترا، اللهم استرنا، اللهم استرنا فوق الأرض، اللهم استرنا تحت الأرض، اللهم واسترنا يوم العرض عليك يا رب العالمين.